استحضر مكانة هذا المصطفى عند مصطفيه جل جلاله وتعالى في علاه. قل السلام عليك أيها النبي، مستحضرا ما وهبه الله من السلامة من جميع المعايب والنقائص التي تميز بها عمن سواه من جميع الخلائق صلى الله عليه وسلم، وفيهم الأطهار ولكن هو الأطهر، وفيهم الأبرار ولكن هو الأبر، فيهم المقربون ولكن هو الأقرب، وفيهم الأصفياء لكن هو الأصفى، وفيهم المحبوبون لكن هو الأحب، وفيهم الطاهرون لكن هو الأطهر، وفيهم المنورون لكن هو الأنور صلى الله عليه وسلم. يقول السلام عليكم أيها المسلم من حضرة الرحمن بأعلى معاني السلامة التي خصت به ولم يشرك فيها غيره. السلام عليك أيها النبي ورحمة الله الخاصة بك التي تتفرع منها رحماته لعباده وبريته. ورحمة الله فإن الله جعل لكل من يرحمهم مرتبة ومكانة في الرحمة، وجعل عبده المصطفى مصدرا للرحمة ومنبعا للرحمة وأصلا للرحمة. في ذلك قال إنما أنا رحمة مهداة، قال ربه عنه وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. وذلك يقول القائل عنه رحمة كله وعزم وحزم ووقار وعصمة وحياء، معجز القول والفعاء، كريم الخلق والخلق مقسط معطاء، سيد ضحكه التبسم والمشي الهوين ونومه الإغفاء، ما سوى خلقه النسيم ولا غير محياه الروضة الغناء.